السلام عليكم ونشان guten Abend. على بالكم بلي راكم هبلتونا بهذه الفيديو، هذه تاع الفيديوهات هذو، ماشي فيديو كلها فيديو، هذو فيديوهات اللي درتوهم على اكرام هذه. على بالكم بلي راكم وتشي دنيتوهولي بالفيديوهات تاع اكرام. يا ودي راه هذه اكرام وهذا عبد القادر، عبد القا درتها كحلة، عبد القا عبد القا عبد القا، وش داك يا عبد القا، وش داك؟ وانت يا اكرام الله يعطيك حبه في ظهرك ان شاء الله ما تزيديش تمشي. وانت يا عبد القادر من سيك نيويورك للبهاماس ولا ما باش ونديتها تايا هكذا، حركت لها les cellules تاع مخها، ماشي حق عليك déjà كاع. وعلى حساب الفيديو اللي شفتو هنايا انت ثانيك شوية تسال فيها، هي دارتها وانت تسال فيها. حبيبي تجيك من الجزائر تتزوج على زعما كيما نقولوا حنايا تزعما ربي ربي شتها تبكي على الرسول صلى الله عليه وسلم، شتها تبكي زعما قلت باللي voilà طاح من الدالة. يا روحك راك طحت من الدالة يا سيد الشيخ، راك طحت من الدالة. وباش تجيبها نتايا من الجزائر هكذا، ال problème ماشي دوكا راهو في الجزائر، ولا ال problème راهو في نجيبو بنات بلادنا لهنايا لاوروبا ولا je ne sais pas انايا. دوكا راك حركت كاع امة محمد، حركتها complet، درت لها ticket. نعرفك بلي راك مقيوس وني حاس بيك، بصح ماشي زعما قاعد دير كاع هاد الصوالح. وباباها وخوها وخالتها راك ثاقبها يا عبد القادر خويا، راك ثاقبها. ماشي هكذا، ماشي هكذا تسال فيها. دوكا انا كون نجيب واحدة يا واسمك يا واسمك يا عبد القادر، دوكا نجيب واحدة دوكا من الجزائر هكذا، هتروح لها بالعقل شهر العسل ولا شهر السمن هذاك ولا ما على باليش تاكلو، كنتو تقولوا voyage de noces و je ne sais pas انايا وشنو. Les Européens ويديروا حدو قدو، فهمت كيفاه؟ غير فهم ما يحلبهاش وما يكثرش عليها الحس. انت ديتها قلت ونديتها، والله ما على بالي ونديتها البال واسمو بال واسمو لهذاك ديتها العين بوجعران ولا ديها الحمام الوين normalement يا واسمك حمام الصالحين، ديها البوحنيفيه للمسخوطين، تديها الوزمو وديتها ولبست بيكيني، لبست بيكيني، دارت شاب ودارت نواظر ça y est normal. بصح انت راك خلعني وزعما راك خلعني وماشي حق عليك، راك حركت كاع باش عندنا 40 مليون نسمة حنا في الجزائر، في 40 مليون كاين واحد 10 واحد 30 مليون هكذاك 20 مليون، والله ما على بالي، مانيش مطلع انا مالي اني بعيد عليهم ومانيش نحوز نطلع، فهمت كيفاه؟ غير حركت لي مخي بهذوك les vidéos تاعك. عندنا 20 مليون طفله راك حركتها واسمك. راه عندي واحد صاحبي راه يتزوج، قلت له اكرام، قال لي ما تزوج. يا اكرام هذا الاسم كاع ما يوالمكش على بالك انتيا. دوك اني كلاشيت عبد القا ولا ما على باليش كيسموه، دوك ندور ليك اكرام. يا اكرام يا اكرام جيتيني في المنام نايضت له حدبه في ظهرك، حدبه فيها 2 مترات، ان شاء الله تنحناي والكلاب يولوا ما يخزروش فيك، الكلاب ما ينبحوش عليك. هي خدمة ديريها هاك يا اكرام، كنتي في سيق ما عندكم سباله في داركم، ها تطلعي الميريكان زعما ميريكان كيما نتوما تقولوا هكذا. بصح الغلطة تاع عبد القادر انا ما نلومكش هي. نلومك نلومك نلومك. عبد القادر ماريكان، زعما ماريكان ماهيش حتى بالك يديو تخلعهم الناس وقاو منهم، ما كان والو. la criminalité اللي فما. ان شاء الله يا اكرام ربي يلاقيك بكحلوش يضربك بحبه للظهر، يضربك بحبه للظهر. هاو الشعر ولا يدور لي منه يا خويا. اكرام حركتي لي مخي، عبد القادر حركت لي مخي. طلق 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 و ça y est، déjà راك طلقتها تايا. طلق وشوف وحده تقول لك نحب باريس هيلتون ولا نحب واسمو، نحب بودادي ولا نحب جورج مايكل، تزوج بيها و ça y est، ما تبقاوش ديرونا في التباديل والعالم كاع راه يشوف فينا، فهمتي؟ وتشفي فينا في العديان، وهذا مغربي وهذا تونسي وهذا وهذا. لا لا، احنا nous sommes une nation، فهمت كيف؟ بصح راك ثقبتها يا عبد القادر، يا عبد القادر ويا اكرام، راكم شفتوا لي مخي كيتيوني. والناس اللي راهم يشوفوا فينا دوك كيلوحوها في اليوتيوب هذاك، لازم تفهموا حاجة، ماشي جميع مرا، كاين مرا وكاين كاين الله يحفظ ويستر les vampires، les vampires. والرجال ثاني لازم يدوا عبره، فهمتي؟ اللي راهم معنا في l'Europe واللي راح يتزوجوا في الجزائر، هذا ما خلى لا الجزائر لا l'Europe، ما خلى والو، هذا ما خلى واش من l'Europe، قاس القارات. هذا عبدقه واكرام، هذو سيدي حوايج anormal. يا عبدقه يا خويا راك فيروس كبير، دخلت قسط الرأي العام، بوتفليقه شميسو علي بالحاج وراح يدرس عليك، البغدادي راح يبعث لك جماعة يعاونوك فيها. راك قتلتني يا عبد القادر، بزاف عليا، كيس كرهتكم.